مرحبا بكم أصدقائي في درس جديد من دروس Learn with Rano. درسنا اليوم سيكون حول الصوتيات The Sounds. في اللغة الإنجليزية لدينا على العموم 44 صوت، لكننا درسنا في درس سابق أن الحروف الإنجليزية تتكون من 26 حرف. إذن 26 حرف و44 صوت، من أين أتوا هذه الأصوات؟ هذا ما سنكتشفه في درسنا اليوم. 26 حرف تعرفنا عليهم في درسنا السابق وهم A, B, C, D, E, F, G, H, A, G, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. تنقسم هذه الحروف إلى قسمين. القسم الأول يسمى consonants والقسم الثاني يسمى vowels. لكي أسهل عليكم، vowels مثل ما نقول في اللغة العربية الحركات، فتحة، ضمة، كسرة. مثلا إذا أردت أن أكسر حرف الباء أكتب حرف الباء وأضع تحته كسرة، بينما في اللغة الإنجليزية إذا أردت أن أكسر حرف B أكتب حرف B وأضع بجانبه حرف I ويصبح نطقها B كسرة، B باء مكسورة. في الفقرة الأولى سنتعرف على الحروف consonants. إذن لدينا B, C. حرف C في بعض الكلمات أنطقه ب-C وبعض الكلمات الأخرى أنطقه ك. لدينا أيضا D, F, G, H, G, K, L, M, N, P, Q. إذا لاحظتم أن Q هو مزيج بين حرفين K and W. Q, R, S, T, V, W, X. إذا لاحظتم أيضا أن حرف X هو مزيج بين حرفين K and S. X, Y, Z. إذن هنا لدينا 21 حرف الذين يشكلون the consonant letters، ومنه نستنتج أن 21 consonants أخرجنا منهم فقط 18 صوت، 18 sounds. Why؟ لماذا؟ لأن حرف C يمكن أن أنطقه حرف K or S. حرف Q هو مزيج لحرفين K زائد W Q. حرف X هو مزيج لحرفين حرف K زائد S X. وإذا قمنا بعملية جمع هذه الحروف سنحصل فقط على 18 صوت. الآن لنتعرف على vowels. A, E, I, O, U. حاولوا أن ترددوا معي A, E, I, O, U. A, man. E, text. I, live. O, short. U, hurt. Practice. سنقوم بتطبيق. حاولوا أن ترددوا معي كل كلمة على حدة، وحاولوا أن تفصلوا هذه الكلمات في كل صوت مميز. bat. Say with me bat. الآن سنقوم بفصل هذه الكلمة إلى 3 أصوات
ب أ ت bat. سنمر إلى كلمة أخرى green. green. say with me green. سنقوم بفصل هذه الكلمة إلى 4 أصوات ج ر إي ن. الحرفين إي لهما نفس الصوت إي green. woman. woman. say with me woman. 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 سنقوم بفصلها W O M A N woman. أحسنتم.